شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا الخيرات يا الربع، شوفوا الخيرات، يا سلام أودية سيدي ما شاء الله تصب. سلام سلام، أمطار غزيرة ما شاء الله على منطقة عسمة والطيبة، حاليا أمطار غزيرة مصحوبة بعواصف رعدية قوية تبارك الله. والآن الأودية ما شاء الله بعد قليل ستجري بإذن الله تعالى. أمطار الخير والرحمة الآن تحصل على طريق الطويين دبا، ما شاء الله أمطار طيبة، أجواء جميلة.